طيب كانت من الحاجات اللي اتطلبت مني ان احنا نشوف ازاي نقدر ننزل دوكر على اوبريتنج سيستمز مختلفه غير الويندوز. ففي الفيديو ده هنشوف ازاي نعمل انستليشن للدوكر انجن من غير الدوكر ديسكتوب على الاوبونتو. تعالوا نشوف. طيب اول حاجه هنيجي نعملها كده، هكتب له بس كلمه دوكر وهشوف هيقول لي ايه. هيروح يقول لي ان الكوماند اللي اسمه دوكر ده نوت فاوند، هو مش موجود لان الدوكر مش معمول له انستليشن على النسخه دي من الاوبونتو. وبيقول لي كمان ايه، لو عايز تعمل انستليشن ممكن تكتب الكوماند دوت ويتعمل لك انستليشن للفيرجن ديت. تمام. فتعالوا بينا كده ايه نعمل كده. هقول له بقى ايه سودو apt get update وادخل له الباسورد بتاعتي وبيعمل ابديت في مفيش يعني. وهروح قايل له بقى ايه apt install docker.io وهقول له يس. بس هتلاقيه طبعا ايه بينستول على حسب بقى سرعة الانترنت عندك كده، فممكن نبوز هنا كده. هنا عندي قايل لي ايه 2 minutes يعني كويس، بس برضه هعمل بوز وارجع لما يخلص عشان ايه ما نضيعش الوقت على الفاضي. تمام. هو المفروض خلص اهو. اجي كده اعمل له كلير بس وهكتب له نفس الكوماند اللي كنا لسه كاتبينه دوكر. فجاب لي كلام مختلف شويه، جاب لي الكوماندز بتاعه الدوكر ايه زي ما شفنا في سلسله تعلم الدوكر. لو انت لسه جديد هسيب لك اللينك تروح تبص عليها وان شاء الله تستفيد يعني. طيب ممكن برضو نتشيك على الفيرجن اللي نازله، نقول له دوكر داش داش فيرجن او دوكر داش في زي ما شفنا برضو قبل كده. نفس الكوماند يجيب لك ان انت عندك الفيرجن الفلانيه والبيلد الفلاني. عايز اوريكم حاجه تانية برضو، ممكن ان انا اقول له سيستم سي تي ال واقول له الستيتس. عايز اشوف الستيتس بتاعت الدوكر، ان ساعات ممكن تيجي تكتب الكوماندز لاحد الاسباب تبقى الخدمه او السيرفيس دي مش متفعله، زي ما احنا شايفين هنا ان هي كاتب لي ان السيرفيس اكتف وراننج وتريجرد باي الدوكر دوت سوكت. تمام. ولو عايز تخرج من الكلام دوت بتدوس بس كيو فيخرج منه عادي. تقدر بقى تبتدي تستخدم بقى دوكر عادي يعني. ممكن اروح اجيب ايمج طبعا المشهوره بتاعه الهالو وورلد، فاقول له دوكر كونتينر ران هالو وورلد، ده اسم الايمج. هالو وورلد دي اسم الايمج، فاقول له اوكي. فبيقول لي ان هو مش لاقيها على لوكال هنا يعني، فيبتدي يروح يسحبها من الدوكر هاب. وفعلا راح كاتب لي اهو هلو فروم دوكر. ولو رحنا عشان نتاكد ان هو في ايمج، طبعا الايمج اتقفلت خلاص بس ممكن نجيبها برضه، فنقول له سودو دوكر كونتينر ال اس داش اي. فقال لي ان في ايمج كان اسمها هلو وورلد كانت متكريته من 15 ثانيه واتعمل لها طبعا ايه اتقفلت يعني، لان هي بتطلع المسج ديت زي ما شفنا في الكورس وبتقفل تاني على طول يعني. بس ده كان ببساطه ازاي نعمل انستليشن للدوكر على لينكس اوبونتو.